Bonjour احباب المهدان في كل مكان من قلب البحر. نحن تو موجودين في bateau JMV، وهذه الغرفة نوريها لكم. ماشيين من تونس لباليرمو، وفي الفيديو هذا باش نشارك معاكم l'expérience في ال bateau. Donc نبداو بالغرفه. كما تشوفوا لهنا عندنا الفرش بوبلاستين، المناشف، زوز مخادد، جوك باهي. عندك هنا les tables de nuit، واحدة من غادي واحدة لنا، معناها الكابينه هذيا نتاع زوز. فما المراية من غادي، فما les veilleuses، عندك التليفون هنا وين تعلق حوايجك، فما ال fauteuil، عندنا لهنا طاوله، فما التلفزة وفما المرايه، وهنا فما اعزكم الله الحمام. Donc كما تشوف فما لافابو، سباله، فما المرايه، يعطيوك shampoing و gel douche. هنا تواليت اعزكم الله، اسمعك الساج يفجع، حسوا بشاب العكن. وهنا فما الدوش. الحاجة الباهيه كونه الماء سخون واسع، معناها ça va. شوف كيفاش واسع، جو باهي. Donc كما تشوفوا احباب المهدان، البيت واسعة ما شاء الله، جوها باهي، تبنك ترتاح ترقد، ما تحسش معناها بال voyage جمله. حاجة مزيانه، البريزات موجودين، الانترنت موجوده، جونا باهي، ما عندنا حتى قلق. Donc تو خلينا نمشيو نكملوا ال review نتاعنا ونطلعوا نكتشفوا bateau JMV، نعملوا دوره الفوق ونشوفوا ال vue ونجربوا زاد الماكله. Peace. هذا هو ال plan تاعنا. عندنا بطبيعتنا رحله طويله، donc واحد لازم يشيخ بالماكله وياخذ وقته زاده في الماكلة. كما تشوفوا احباب المهدان، هذه هي الطاولة نتاعنا، هذه ال lunch time، يعني نحن توا هذايا تقريبا فطور نص نهار مزمر عليهم. انا باش ناكل نمشي نرقد شوية كما شفتوا البيت، نرجع نتعشى، نقوم الصباح نفطر. Donc نحن اليوم باش نعملوا review حتى على الماكله، يعني سافر في ال bateau ما تتعبش، OK اكثر وقت اما مستمتع، قاعد restaurant من هنا، فما بلايص entertainment، فما بوتيكات، عندك الفرش، تدخل تعمل دوش، تبدل حوايج. اما يعني ما نجمش نمشي لاي بلاد انا بال bateau. على العموم هذه السلطه، بسم الله، جاتو خلي من بعد هذاك لازانيا. الحاجة الباهيه كونه الماكلة الكل حلال، بنينه بنينه مش normal. كما تعرفوا البحر يجوع، حتى كي تشوفوا بركة تجوع. بطاطا وجو. هذا السمك خويا، حوت يظهر لي بلا شوك، بسم الله، حوت على الطريقة الايطاليه، حوت بالصوص والزيتون من الفوق. Donc خليني نكمل ناكل احباب المهدان، ونزيدوا نعملوا دوره اخرى ونعملوا review اخر على الماكل، مش على حاجة احباب المهدان، اما البحر يجوع. I don't wanna hear you talking. I just wanna see some walking. Show me that you mean what you say. Donc كما تشوفوا احباب المهدان، هذايا ال free shop نتاع ال bateau اللي انا déjà معناها اول مرة دخلت له زاده. بس احنا خويا نتاع تونس كيفاش هنا موجودين، شوكولاتة وجو براد وسجاده des souvenirs، يعني كل شيء. فما دبادب هنا. Donc انا juste نحاول نعمل معاكم full review، الدخان، اكسسوارز وجو. وفما العسلامة، كي دايرة لاباس عليك؟ كل شيء بخير؟ تخدم هنا؟ اي نخدم هنا. شنو الجو هنا؟ جو احسن، احلى جو. لا لا لا. سا والله ما احلاه. مرحبا مرحبا بكم في ال free shop تاع JMV. عندنا كل شيء، هاك تشوف les parfums، les lunettes، الحوايج، les vêtements، tout ce qui est food، les articles، كل شيء كل شيء كل شيء. اللي يستحقوا. اللي يستحقوا، voilà. بالخارج موجود. بالضبط بالضبط، exactement. وكيفاش الحياة توا في وسط الماء؟ انا توا مش يتحرك ال bateau، واقف على روحه. اي stable stable، حياة جميلة، حياة باهية. انت يعطيك الصحة عايشك يا و merci صديقي. beaucoup. شكرا. واحلى مهدان. شرفت عايش بيك يا خويا. خويا، فرحت ميرسي. بقابلكم الكل. عايش. Peace. ميرسي. اي section نتاع ال glaces، معناها تجي لهنا تاكل وتشرب وترقد، تعمل shopping، تدور، expérience حلوة وناجحه. فما جبايب، فما حوايج هنا، تعرفش علاش حاسيل ودخلتكم. المهم حبيتكم juste تاخذوا فكرة على ال free shop نتاع ال bateau. من تونس لايطاليا والا من حلق الواد الباليرمو. الله على اجواء وملا طقس وملا نسمه وملا شمس وملا vue قدامي وكجبولات والدنيا. هذه اول مرة تقريبا نجرب نسافر بال bateau، يعني انا في العادة ديما نسافر بالطياره. donc كيما تشوفوا باش نفطر انا وصديقي علولو. تعرفنا على بعضنا في حلق الواد واحنا جايين، تعرفت عليه هو على الوالده، على امه، على ابوه، عائلة محلاهم، يعني déjà ولينا اصحاب، يعني عبارة عائلة واحده. Viva la Tunisia, bellissima, spero di tornarci anche l'anno prossimo. donc علولو، شنو احوالك خويا؟ الحمد لله. ça va، لاباس؟ الحمد لله. وين تعيش انت؟ نعيش في ايطاليا، نعيش في اجريجنتو وتولدت غادي. وتولدت غادي هكاك، اما تحكي شوية تونسي، ça va؟ ايه ça va، تونس شيء سمح والله، يرجع ok. احكي بالطليان على روحك. Molto bello come esteticamente. L'expérience باهيه في ال bateau. Esperienza buona. وديما تسافر على ال bateau ها؟ Io sì, sempre, ogni anno. Grazie. Prego. بيتزا مارغريتا تتقرمش. There's a lot of people fronting, but I know they're hiding something. Trying to keep their demons at bay. If you want. Pâtes كيفاش طايبه، بنينه بصراحه، يعني simple ما فيها شيء وبنينه، واهم حاجة قاعدين ناكلوا فيها في المنظر هذا الجميل يا خويا، ملا جو. So while you're looking at the menu, I won't be wondering when you finally go to take your first bite. 'Cause I بصفة عامة الرحلة في ال bateau تنجح، وشخصيا عملت عليها جو، كانت لي عبارة على مغامرة وتجربة مزيانة، وأهم حاجة كونها ما تتعبش. مدة الرحلة بين تونس وباليرمو 11 ساعة، وبالنسبة للسوم ماهوش fixe، حسب الوقت اللي قصيت فيه وحسب ال saison، وإلا هل ماخو cabine single وإلا double. وتوا نجيو لل honest review وإلا التقييم الصادق للتجربة. التجربة كانت perfect، bateau GNV نظيف مزيان، كيف كيف ال service والمعاملة باهية والماكلة بنينة، وعندك ال choix باش تاكل وتجرب برشا حاجات. Bonjour احباب المهدان مرة اخرى، finally وصلنا، لحظات تفصلنا باش نوصلوا لباليرمو ونكتشفوا الامور، نجربوا الماكلة ونعملوا شوية فيديوهات كما عودناكم. هذا ال part 1، نستناو ال part 2. Peace and love. It's better. Yeah. Better. Thank you so much. Thank you. No problem. Huh? No problem, no problem. Thank you. رجعت له قلت له راهي القهوة تبزعت، وهو يعطيه الصحة معناها يضحك، قال لي no problem وعادي وتنعطيك قهوة أخرى. رقدت بالقدا صديقنا التونسي من باليرمو. قهوة، قهوة. قهوة، yeah. طويلة وصل. Okay، طويلة، سمعت؟ قال له طويلة ولا قصيرة؟ حوالي. قهوة حليب. Thank you. Bye. Thank, Thank you so much. Thank you so much. Thank you. See you next time. See you. You're so kind. You're so nice. Thank you. وصلنا احباب المهدان، finally نحن توا في باليرمو. استناونا، خلينا نعملوا pause، نشربوا قهوة maybe، ونشوفوكم غدوه ولا نكملوا فرد مر. Peace and love. اي يا حمد لله، ما لا طقس قلتش عليه في تونس.